أهلا بيكم مع فيلم جديد. بتبدأ أحداث فيلم النهاردة في سنة 1985، وبنشوف شخص اسمه توماس، وكان بيشتغل في منارة. في يوم من الأيام كان في عاصفة كبيرة، وبيشوف بنت بتخرج من البحر وبينقذها من الموت. وبنعرف بعد كده إن البنت دي هي أتلانا ملكة أطلانتس. ولما بتفوق الملكة بتهاجم توماس الشخص اللي أنقذها، وكانت خايفة منه. لكن بعد كده بيقربوا من بعض وبيقضوا مع بعض وقت طويل، وبيجمع الحب بينهم. بعد كده بيتجوزوا وبيبقى عندهم ولد صغير وبيسموه أرثر. وكان الولد ده عنده القدرة على إنه يتكلم مع كل المخلوقات اللي بتعيش في البحر. بعد كده بنشوف جنود من أطلانتس بيهجموا على البيت اللي بيعيشوا فيه علشان ياخدوا الملكة أتلانا، وبتضطر ترجع معاهم علشان تحمي أسرتها منهم. وبتودع توماس وابنها وبترجع للبحر مرة تانية. بعد كده بتكلف الملكة المستشار المخلص فولكو علشان يرعى ابنها ويدربه علشان يكون محارب قوي، في نفس الوقت اللي كان فيه أرثر بيكره أطلانتس بعد ما عرف إنهم أعدموا أمه علشان علاقتها بأبوه توماس، وبعد ما عرفوا كمان إنها لها ابن من البشر. بعد فترة فولكو بيبلغ أرثر إنه لازم يرجع لأطلانتس، وإنه بصفته الابن الأول للملكة المفروض يكون هو الملك دلوقتي. لكن أرثر بيرفض يسمع كلام فولكو لأنهم قتلوا أمه لمجرد إنها حبت إنسان واتجوزته، وبيقوله كمان إنه نصه إنسان ونصه التاني من أطلانتس، وإنه بكده مش هيكون مفيد بالنسبة لهم، وعلشان كده مش هيروح أبدا لأطلانتس. بعد كده بنشوف مجموعة من القراصنة وكانوا بيسرقوا غواصة روسية وبيقتلوا كل اللي فيها. وبنشوف أرثر بعد ما كبر بيهاجم القراصنة وبيقتل زعيمهم. وبيشوف ديفيد ابن الزعيم أرثر وهو بيقتل أبوه وبيقرر إنه ينتقم منه. بعد كده بنشوف أورم اللي كان بيستعد يكون ملك أطلانتس، وبنعرف إنه أخو أرثر الصغير. وبيقابل أورم مجموعة من الملوك اللي بيحكموا مدن تانية تشبه أطلانتس موجودة تحت المية، وبيطلب أورم من الملوك إنهم يساعدوه في الهجوم على البشر، وده لأنهم بيلوثوا البحر وبيتسببوا في موت مخلوقات كتير بتعيش فيه. لكن الملك ده بيرد عليه وبيقوله إنه مش مع فكرة إنهم يهاجموا البشر. على الرغم من كده بيوافق بقية الملوك على قرار أورم، وفي الوقت اللي كانوا مشغولين فيه بالكلام بتهجم غواصة روسية عليهم. ولما بيشوف الملك اللي كان معارض فكرة الهجوم على البشر ده بيغير رأيه. الملك ده كان ليه بنت اسمها ميرا، بيقرر انه يجوزها لأورم على الرغم من انها ما كانتش موافقة على الجواز ده، وما كانش قدامها غير حل واحد علشان تهرب من جوازة أورم، وهي انها تلجأ لأرثر. وكانت بتحاول تقنعه انه يرجع لأطلانتس علشان يكون الملك، وبكده تهرب من الجواز من أورم، وبتطلع لسطح الأرض علشان تقابل أرثر وبتطلب مساعدته. لكن أرثر بيرفض انه يروح لأطلانتس معاها. لكن بمرور الوقت بيقتنع أرثر بكلامها وبيثق فيها، خصوصا لما أورم بيبعت موجة ضخمة تهجم على الأرض وبتنقذ ميرا توماس. بعدها أرثر بينزل معاها تحت المية وبيروح لأطلانتس، وبيقابل هناك فولكو المعلم اللي كان بيدربه، اللي بيقوله إنه لازم يلاقي ترايدنت أوف أتلان أو رمح أطلانتس الثلاثي علشان يقدر يحكم أطلانتس، وإن الرمح ده هيديله سحر وقوة في نفس الوقت، وإنه من غير الرمح ده مش هيسمح لأورم بإنه يكون ملك، وده لأنه أقوى منه ومش هيسمح له أبدا إنه يفوز عليه. وقت ما كانوا بيتكلموا بيوصل جنود أورم للمكان وبيهجموا عليهم، وبيقدروا إنهم يمسكوا أرثر وبيحبسوه وبيربطوه بسلاسل من حديد. وبيكلموا أورم وبيقوله إنه كان السبب في موت أمه وإنهم أعدموها علشان ولدته. وبيقوله أورم كمان إنه علشان أخوه هيديله فرصة تانية علشان يعيش مقابل إنه ما يرجعش مرة تانية لأطلانتس. لكن أرثر بيتحداه وهو غضبان وبيطلب منه إنه يواجهه ويحاربوا في معركة راجل لراجل، وفعلا بيدخل الاتنين في معركة مع بعض. وكانت الفرصة أكبر لأورم علشان يفوز، وده لأنه على أرضه. وبتستمر المعركة، وكان أرثر لقمة سهلة بين إيدين أخوه، وكان على وشك إنه يخلص عليه لحد ما بتوصل ميرا وبتنقذ أرثر، وبيخرجوا سوا علشان يدوروا على الرمح. وبيوصلوا هما الاتنين للصحراء الكبرى اللي موجودة في شمال أفريقيا، لأنها المكان اللي اتصنع فيه الترايدنت أو الرمح. وهناك بيلاقوا رسالة ثلاثية الأبعاد بتقول لهم إنهم يروحوا لإيطاليا علشان يعرفوا مكان الرمح. في الوقت ده أورم بيقابل ديفيد ابن زعيم القراصنة اللي عايز ينتقم من أرثر اللي قتل أبوه. وبنعرف من الحوار اللي بيدور بينهم إن الغواصة اللي هاجمت الملوك في أطلانتس كانت بتخطيط من أورم نفسه، وإن الغواصة دي تخص القراصنة، وده علشان يوافق كل الملوك على خطة أورم بخصوص الهجوم على البشر. وبيسلم أورم لديفيد بدلة حربية مصنوعة في أطلانتس وأسلحة فتاكة علشان يقدر يواجه أكوامان ويقضي عليه. وبيجرب ديفيد السلاح بنفسه وبيكون مبسوط لما بيشوف القوة اللي بين ايديه، وبتزيد الرغبة جواه في انه يقتل أكوامان. تحت المية بنشوف أورم بيقتل ملك من مملكة الصيادين علشان يجبرهم على طاعته والخضوع لحكمه.
وبيهدد الملكة والأميرة علشان يساعدوه في الحرب ضد البشر، وبيطلب منهم يحضروا جيشهم. أما ديفيد فكان بيستعد علشان يبدأ حربه ضد أكوامان، وبيلبس البدلة اللي بتخليه في قوة سوبرمان. في الوقت ده بنشوف إن أرثر وميرا وصلوا إيطاليا، وبيدوروا على الدليل اللي هيوصلهم لمكان الرمح، لحد ما بيظهر ديفيد وكان لابس بدلة، وبيهاجمهم وبيخرج من عينيه أشعة ليزر مدمرة، وبيضربوا أرثر وبعدين بيرميه من فوق الجبل. بعد كده ميرا بتعالج جروح أرثر، وبيركبوا الاتنين قارب في رحلة البحث عن الرمح، وفي طريقهم بيواجهوا وحوش بتهزمهم، وبيوصلوا لمركز الأرض وبيشوفوا هناك الملكة أتلانا ملكة أطلانتس، واللي بنعرف إن بعد ما تم التضحية بيها بتهرب وبتوصل لمركز الأرض، وإنها من وقتها موجودة في المكان ده وما ماتتش. وبيعرفوا كمان اللي بيوصل للمكان ده ما بيعرفش يخرج منه أبدا. وبتكون الملكة فرحانة بعد ما بتشوف ابنها أرثر وبتحضنه في حضن. بعد كده بيسيبهم أرثر وبيروح علشان يدور على الرمح، وما كانش ينفع إن ميرا أو أمه يساعدوه في ده. وبيوصل أرثر للرمح، وقبل ما يلمسه بيظهر الوحش الأسطوري اللي بيحرس الرمح، اللي كان ضخم نصه تنين ونصه تعبان. وبيكلم أرثر وبيقوله إن كل اللي حاولوا ياخدوا الرمح قبل كده قتلهم، لأنهم ما كانوش يستحقوا إنهم يلمسوه. وزي ما عرفنا في بداية الفيلم إن أرثر كان عنده القدرة على إنه يكلم مخلوقات البحر، وعلشان كده بيفهم الوحش وبيتكلم معاه وبيسأله إذا كان سامعه ولا لأ. وبيرد عليه الوحش وبيقوله إن مفيش حد قبل كده قدر يفهمه، وبيقوله أرثر إنه يستحق الرمح علشان يقدر يحكم السبع محيطات. وفي النهاية بيوافق الوحش، وبيقدر أرثر إنه ياخد الرمح، ولما بيمسكه في إيديه بيتغير لبسه وبيحس بقوة كبيرة جواه. وبيقدر أورم يجمع كل الملوك حواليه، وبيعلن نفسه سيد المحيط، وبيخضع كل الملوك تحت سيطرته. لكن لما بيعرفوا إن أرثر معاه الرمح، ده كان معناه إن أرثر هو الملك الحقيقي وسيد المحيط في نفس الوقت. لكن أورم بيغضب منه وبيقوله إن وجود الرمح معاه مش مهم، وإنه هو الملك الحقيقي دلوقتي لأنه الأشجع والأقوى، وإنه هو بس يستحق يكون سيد المحيط. وبتكون في معركة كبيرة بين أرثر وأورم، وبيهزم أرثر أخوه الشرير لكن من غير ما يقتله. وبتظهر الملكة أتلانا في الوقت ده، ولما بيعرف أورم إن أرثر أنقذ أمه بيقبل مصيره وبيستسلم للهزيمة وبيقبل بأي عقاب، وفعلا الجنود بيقبضوا عليه وبينتهي الفيلم.